السلام عليكم، رمضان كريم. في هذا رمضان هذا بغيت نسولك، شحال مثلا كيخص مول الحانوت في النهار باش يتفك مع موالين السلعه؟ مع شحال تقريبا غتبدا معايا مال الحليب دابا؟ شحال خاصك في النهار؟ موالين الحليب دابا كيفكوا معاهم قبل الدورة ديال السيمانة، قبل الدورة. شحال تقريبا؟ بالوحده. باقي كتخص ديك 1500 درهم، ما بين 1500 درهم حتى 2000 درهم. يوميا؟ ها يوميا. 1500 درهم. انا ضعيف الايمان. 1500 درهم، 1000، 2000 درهم. تندوي على ماشي الوسط الحضري الاخوان، وسط القروي 1200 درهم، ولكن كاين الخدام، اللهم بارك. تنفوتو مالين الحليب، زيد مالين البوطه. هما البوطه هما على الاقل كيديروا ديك 300 درهم حتى 400 درهم. 300، 400 درهم وصلنا دابا تقريبا. ما تسمعوش كلهم، كنهضروا غير على جوج الشركات اللي وقفوا عندك تما. الا كانوا بعض المرات اربعة خمسة راه كيديروا حتى 2000 درهم. 2000 درهم. تبارك الله. ديال دابا قول دابا وصلنا 4000 درهم. جوج. دابا من الخبز. لا، من الخبز ما كيتشريش بزاف هاد العواشر. دابا قول لي اللي مفيكسي الحليب والبوطه. وشنو اخر؟ والسلعه ضروري تجيب السلعه. ضروري ضروري. الى ميت شحال كتجيب السلعة مثلا؟ الا ميت كتجيب 3000 درهم. 3000 درهم. الا ما عندي، الا عندك كلشي غيجيب واحد 2000 درهم، الا عندك كلشي. وصلنا الاخوان 5000 درهم، يعني ما شحال اكثر تقريبا 4000 درهم زيد 3000 درهم، يعني 7000 درهم وصلنا. راه ما تنهضروش على الشهر ولا السيمانه، راه النهار الاخوان في هذا رمضان. في هذا رمضان، برا رمضان ربما يكون قل سعيد، ياك؟ قل، حيت الناس بزاف في رمضان يعني كي مالين الحوانت تيشيفريو بزاف، يعني تيخرجوا السلعة بزاف، اللهم بارك، وتتكون فيها البركه. وصلنا ل 7000 درهم، وهذوك التفايف الاخرين، مالين السلعة الاخرين، مالين الجافيل، مالين الموناطا، مالين ماشي بزاف، ياك؟ لا، هذوك ماشي بزاف، كيجيو واحد مرة في السيمانه. donc الا درنا اسعيد نديرو ال moyenne، نحيد ليك، ندير لك ال moyenne، ندير لك 5000 درهم النهار. راه عرفتي شحال هذيك سعيد؟ راه انا اضعف ايمان 5000 درهم اضعف. 5000 درهم. نشوفوا الحليب اللي خدا اليوم، عندك واحد 15 على مليون، يعني ماشي تندويش على الفضل الاخوان، تدوي غير على ال chiffre d'affaires اللي كدور. والبيض نسيت. البيض ديال ما تسمهم. شحال؟ 25. 25. هي داكشي اللي سمع، ولكن تيجي تتقدى تقريبا كل يوم يومين ولا؟ اه، كل 3 ايام. ولا 3 ايام تاخذ. جوج مرات في السيمانه. جوج مرات في السيمانه. راه نسينا هذا البيض حتى هو راه مهم بالحق. حنا راه كنديو عنده 50 فرانك، 60 فرانك، 70 فرانك للسيمانه. حنا ماشي مشكل الا دينا حتى 2000 درهم في الشهر، راه ماشي مشكل. donc تنظر الاخوان 15 مليون، 15 مليون راه درنا اقل، درنا 5000 درهم، 15 مليون باش كيدور في الشهر في رمضان، في رمضان يدير فيها يدي. شوف الاخوان اليوم تقريبا 1000 وشحال، 1070 درهم تلاقي الزبدة، 1000 درهم عند الجودة. والرفيع شحال تقريبا سعيد؟ 400 درهم حتى هي. وكاينة سميتو جبال. تقريبا 2000 درهم هذاك كيما قلت. قول غير 600 درهم عند الجبال، قول 600 درهم. مرة سعيد شحال كيدي لك في هذا الشهر؟ هو تسمع على حسب. جبتي شحال من مرة؟ بزاف د المرات واقيلا. الاخوان donc باش نقسموا هذا الفيديو في 4 دقائق تقريبا، بالنسبة للقضية ديال الحانوت، الناس اللي بغات تبدا دير الحانوت مشروع سواء رمضان ولا برا رمضان، انا عندي واحد الفكرة سعيد. شوف، 10000 درهم هاتي لي الجيب منك، مع تكون عندك 10000 درهم في الجيب، السلعة مول السلعة اللي جا كتضربوا بها، كاينه سعيد ولا ما كايناش؟ هادشي انا اللي سميتو بلا ما تحزر حتى واحد، اللي جا عطية خلص وزيد. اما دوك الدراري مثلا تيبداو يديروا واحد 2000 درهم، 1500، جا هذا جا هذا، راه ما تقدرش تخدم. ما كتخدمش مرتاح. ما تخدمش مرتاح. اللي جا اللي خاصك في السلعة تقدى. انا درت هذا الفيديو spontané باش غير نوصل الفكرة. اللي كيشوفوا مالين الحوان تيجي كيكريدي عنده مسكين، راه والله الا عنده les frais بزاف، كاين les frais، les frais. تيشوف مول تيجي ياخذ البوطه تيدو فيه 2 دراهم في البوطه. ومن بعد تيقول لك قيده قيد 50 درهم. كاين اللي تيدي اربعة البوطات، كاين اللي كيدي ثلاثه. كاينه ولا ما كايناش؟ وراه البوطات انا راه اللي ما بغيتش تفهم ليا، تيجي مول البوطه تيقول لك 1000 درهم، 1500 درهم، وانت تتحل المجر والتعبئه نسيناها. ضروري داكشي. التعبئه كتدي بزاف. ها داكشي قلت لك، بغيتي الا ما تقديتي والو كتقدر لك 2000 درهم الا عندك كلشي. حتى التعبئه. لا، انا كتقدر 2000 درهم. الا عندك كلشي راه 2000 درهم ضروري. راه التعبئه يوميا كتخصك 1000 درهم، 1500 درهم. يلا الاخوان، تحياتي.